مرحبا بكم أعزائي الكرام أينما كنتم، وأهلا بكم من جديد في قناة منظور اليوم. إذا كنت من عشاق استكشاف الفضاء وأسرار الكون فأنت في المكان الصحيح. ما عليك إلا الاشتراك دابا وفعل الجرس باش ما يفوتك حتى فيديو إن شاء الله. ويلا نبداو. دابا تخيل معايا وانت واقف بلاصتك هاني ومرتاح، الكون كامل كيتحرك من حولك بسرعة خيالية، والأرض اللي حنا واقفين فوقها كتدور على راسها بسرعة كتفوق 1600 كيلومتر في الساعة، ومع ذلك حنا ما كنحسو بحتى حاجة. سبحان الله الخالق، هنا كتبان القدرة الإلهية، وهذا الشيء شوية من بزاف. وفي الآخر وسط هاد الحركة اللانهائية ديال الكون كنضلو مجرد نقطة صغيرة، وكل سير كنكتشفوه كيخلينا نزيدو نرغبو نعرفو أكثر. الرحلة في العالم ديال الكون ما كتسالاش وباقي بزاف القدام، ما عليك غير تنتظر الجديد ديالنا إن شاء الله.